هيدا يا زلمة؟ خلص كاميراتك. ايش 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 هيدا؟ في ريحه. ايش يا محمد؟ روح روح روح. فيديو اندلاع حريق كبير في مرفأ بيروت. لا عذرا يا عذرا البناية يا عذرا، انفجار، انفجار نووي. عن اختي سلمى، سلمى ما بتقدر تروح.